صار عليه المشي. بس لما كنا بالدير كان الضرب يصير فوق الدير، يمرق من فوق الدير نخاف، ولكن ماشي الحال، كنا مستعدين ان نبقى بالدير وما نطلع من الدير، لانه واجبنا ان نضل بالدير. الله يأجركم ويكافيكم عننا شيء، حضنتونا ورعيتونا وحاسين حالنا بين اهلنا وبين اولادنا. نحن منيح بخير وبين اهلنا وبين اخوتنا، وكلهم بيحبونا ونحن بنحبهم، وان شاء الله نرجع على ديرنا. طمني طمني الاهل. ايه وطمن اهلنا مطمنة. نحن مناح ومبسوطين، نشكر الله. ان شاء الله نشوفكم، تشوفونا بخير ونشوفكم بخير، نشكر الله، عايشين بخير وعم يعتنوا فينا ويهتموا فينا المسؤولين هون عننا. وبحب طمن الجميع، كل شيء بيسأل عننا إني نحن نشكر الله بخير، نتمنى نطلع عن قريب بإذن الله. كل الناس الطيبين وكل شيء عم يسعى من أجل خلاصنا من هون إن شاء الله. بحب طمن الكل إنه نحن بصحة جيدة، وإن شاء الله بأقرب وقت نقدر نشوفهم وبيشوفونا، ونشكر كل الناس اللي عم يصلوا لنا ويساعدونا. نحن مليح الحمد لله، وما ناقص علينا شيء، وكأنه بيتنا، بس نحن ما بنعرف نعيش برات الدير، وبنطلب كل شيء بيحبنا وبيكون يعني سند لإلنا بقى نرجع على بيتنا، لأنه برات بيتنا نحن ما بنقدر نعيش. شكرا لكل شيء ما يهتم فينا. نطلب من الله الإفراج عن كل الموقفين، الكل المحبوسين مسجونين بعدل أم بغير عدل. الله يفرج عن كل العالم ويفرج علينا، ونكون نحن سبب ضحية أو مكافأة ليلي بدهم يطلعوا ونشوفهم نحن ونتلاقى معهم، ليلي نحن كرمالهم قاعدين هون. لكن نتشكر العالم، الكرة الأرضية كلها بكاملها يلي اهتمت فينا وعم تهتم، وبنطلب منهم يضلوا يهتموا لحتى نشوفهم وجه لوجه بأي مكان كنا. نحن بخير وإن شاء الله يعني مو صاير علينا شيء، والكل عم يهتم فينا كأنه ببيتنا، وإن شاء الله بأقرب وقت بنشوفكم وبتشوفونا، وإن شاء الله بعم السلام لكل العالم، وكل إنسان بياخد حقه وبيعيش براحته وما يصير عليه أي شيء، إن شاء الله بأقرب وقت. إن شاء الله. ولا يزال التواصل مفتوحا مع بعض الجهات المختصة خارج سوريا لتسهيل خروج الراهبات إلى مكان آمن.